هاد الفطيره من درتها لكم البارح في الفيديو تاع la soupe، هبلتوني عليها، راني درتها لكم. ما تنساوش اللي ما شافش الفيديو تاع البارح يروح يضرب طلة. الحاجة الاولى نجيبو كاس حليب دافي، مغرفه كبيرة سكر، مغرفه كبيرة خميره الخبز، نخليهم يخمروا شوية، نزيدو لهم حبه بيض، نص كاس زيت، مغرفه خل، نخلطوهم ونزيدو 3 كيسان ونص تاع الفرينة مع مغرفه صغيرة تاع الملح. من بعد نعجنوها شوية، كي نعجنوها نخليوها تخمر البنات، خليوها تخمر حتى يتضاعف الحجم ديالها. من بعد نكسروا لها التخمار، نجيبوا السنيوه نحلوها مع papier cuisson bien sûr، وبصبعتينا نديرو هادوك الخطوط كيما راهم موضح في الفيديو. فوق الخطوط نديرو ال fromage blanc، ال poulet haché اللي درتو بالبصل والمعدنوس، اذا عندكم viande hachée، اذا عندكم thon ديرو. هادوك الفراغات اللي بقاو تاع العجينة نديرو ال fromage râpé، نحطوهم على 180 درجه يطيبوا لنا من التحت ومن الفوق، ونتحصلوا على ابن فطيره بحجم عائلي، قوة في البنه. ما تنساوش j'aime، commentaire و abonnez اذا ما راكمش abonnés. سلام.